تقعد الصبح أول ما تفتح عيونك اقرأ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يكن له كفوا. شوف، ابدي بيها كل صباح، وورا ما تقرأ سورة الإخلاص قول إلهي بفاطمة، إلهي بفاطمة، وابدي يومك وشوف اليوم شلون راح يتغير بكل آثاره عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا أهلي يا طيبين، شلونكم؟ شخباركم؟ أول فيديونا نبدي بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. شلونكم حبايبي؟ شخباركم؟ وأول فقرات الفيديو كلش حلو، لا تطلعون من الفيديو. كنت بالحديقة مالتي، جبت بانية. بنات، ما احكي لكم على الجو الصبح يخبل، يعني مال شغل، مال غسيل بطانيات، مال اشياء عندك، ولا تجيني وحده تقول الجو بعده حار. اني شو اسوي كذا؟ انت تم بالنوم، تنامين ل9 ل10. لا والله، نقعد بال6، 6:30. كلش حلو الشغل الصبح والله العظيم بنات. هنا التنظيف، اي شيء عندي، غيرت البرد، يعني واهس واهس مال الشغل ينطيش. الصبح جو بارد، مو مثل قبل حار، الحمد لله والشكر. وارحب بمشتركات الجدد والقديمات، حياكن الله باي وقت، وكل محافظة ارحب بها. يا عمر انتن، كل الهلا بيكن. وحبيت اشكر تعليقاتكم وردودكم هاي الحلوة على الفيديوهات مالتي. اشكركم اشكركم كلش هواية بدون استثناء، من اخت واخ مشتركين بقناتي، اشكركم كلش هواية. مثل ما تشوفون هنا هذا الاستقبال يا بنات، ما احكي لكم. الصبح قعدت شلت الجلسة هاي وغسلته، غسل الاستقبال مالتي. فيا بنات، الصبح شغل كلش حلو، خاصة على البراد من تقعدين. صراحة اللي بيها حيل وشبعانة نوم لازم تقعد من الصبح تخلص شغل. هنا ما تخليت باردة، هاي تكون جوا الدرج، صحيح شوية قصيرة. فعندي شغل كلش هواية، فيديو كلش حلوة فقرات، إن شاء الله يعجبكم. جلكم الله، هاي المكانيس مالتي أنا دائما أسويها بالبيت، تدرون بيا منزلة أكثر من فيديو، وأغلفها على مود تستمر وياي، ما يعني تتفتح بسرعة. مثل ما تشوفون حبايب قلبي، واللي وصلت لي هنا جديدة وعجبها هيك محتوى كلش بسيط، إن شاء الله يعجبكم، تشتركون بالقناة مالتي ولا تنسون اللايك. هنا يعني اليوم أنا ناوية أسوي بانية أو لحم حبايب قلبي، لأن جايبي الكيلو على الضلوع لازم يحبونها. فهنا طلعت البانية عندي أنا مفرزتها، وعندي الطماطة. فبانية مرات أحصل، مرات لا، من الحديقة مالتي، مو دائما. مرات نص كيلو، ربع كيلو، إذا محتاجته أسوي، وإذا ما محتاجته لا والله أجمده. مثل هسه احتاجيت طلعت، لأن رحت ما لقيت بانية. مثل ما تشوفون هنا عندي تقريبا كيلو لحم، ميلت من عند اللي ما خليتها كلها على مود ما تصير دسمة. واثناء ما جاية ارد اطبخ قالوا لي بطلي. يابا ليش؟ جيبوا لي غدا جاهز؟ قالوا لا، جبنا سمك وشوينا، الحمد لله والشكر. قلت لهم يلا عادي. هنا رجعت كل من مكانه وقلت خليني اسوي السمكة. هنا مثل ما تشوفون دائما احب هيجي اسوي شغلات بالبيت. دائما يسالوني سؤال: معلاوي، ليش تخلين برد للغرف؟ لان انا صاحبة محل وزباين يجن، الحمد لله والشكر، مو دائما، مرات. فمثلا احتاج هيجي، خاف وحده قاعدة برا بالصاله او بالاستقبال، فانا مخليه البرده منزلتها. هاي وحده، الحمد لله والشكر يا ربي. مثل ما تشوفون هنا غلفت بني هيجي، يعني طابوقات اخليهن على البيبان، فما احب اخليهن يعني الوصلة مالتهن تتعب او تتوسخ اجلكم الله، فدائما اغلفها، الحمد لله والشكر. مثل ما تشوفون، سؤال معلاوي يسألني: ليش تطلعين مقتطفات يعني قصيرة من شغلك اللي تشتغلينه بالتصوير؟ تمام، حبيت أجاوب على هذا السؤال بنات. يعني الشغل أو التنظيف اللي ربع ساعة بدون تصوير، بالتصوير يحتاج له نص ساعة على مود التركيز، وأركز الكاميرا وأشوف شنو طالع وشنو ما طالع وش أصور. فالشغل اللي عندي يحتاج نص ساعة بالتصوير بنات يحتاج ساعة كاملة، فهنا ياخذ من عندي وقت كلش هواية. فأنا طلع لكم مقتطفات إن شاء الله تستفادون من عندها ولو شي بسيط حبايب قلبي، يعني روتين محفز مثل كل مرة. وهاي حال المرة العراقية ربة البيت، يعني الحمد لله نهار كله ببيوتنا نشتغل نسوي، كله حسنات إنه، الحمد لله وشكر. مثل ما تشوفون هاي السمكة راح طبعا ما أسويها كلها لأن ما حد موجود عندنا، بس 4 نفرات والباقي طالعين مسافرين للبصرة، إن شاء الله يجون بالسلامة. راح أسوي بس نص وأسويها تمن أحمر. هنا رجعت اللحم ورجعت البانية ورجعت الطماطة، فقلت لهم هم خدمتوني. طبعا ما شويتها أنا، استعانيت بصديق اللي هو ابن حماتي، هم ماته غداهم سمك، فهي صراحة السمكة هم ماته من عدة دزاها إنه، الحمد لله والشكر. مثل ما تشوفون هنا هاي الماسحة مالتي انكسرت، فقررت أجيب 2 مكانات، حيل شلعت قلبها. أنا جبت هاي النوعية بنات كلش حلوة، اللي تريد تاخذ من عندها يعني. هاي هيك تجي من نوعيتها كل زين، يعني ثابتة ما تنكسر. فاخذت اثنين على ضيم قلبي، قلت اخليهن وحده اني دائما للساحه وحده اخليها جوا للبيت حبايب قلبي. واللي سئلت بذاك الفيديو على العصير، هذا بنات العصير كلش مفيد، اخذ له صوره عادي وجيبن من عنده، او الاسم مالته كلش مفيد بنات لتساقط الشعر للحامل. صراحة مو بس الحامل، اي وحده، الحامل، تساقط الشعر، طلاب الكليه، المدارس، يعني كلش حلو، تركيز ينطيك ويقوي الذاكرة عندك. بنات اخذنا وجربنا وكتب لي بالتعليقات. هذا الغدا مالتنا، سهمنا وسهمكم، الف عافية حبايب قلبي، قدمناه ويا القاسم الله، الحمد لله والشكر يا ربي. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، فيديو كلش حلو، ان شاء الله يعجبكم وتستفادون منه ولو شيء بسيط. اللي وصلت لي هنا جديدة حبايبي، خل تشترك بالقناة وتخلي like. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ارجع لكم بفيديو جديد، اترككم بحفظ الله وامانه. الى اللقاء حبايبي، لا تنسون ال like والاشتراك، واذا عجبتكم اي فقرة واي شيء بالفيديو كتبوا لي بالتعليقات حتى اني استمر واشجع انزل لكم هيك فيديوهات. شلون اسوي لبالكم مال المطعم؟ لا، هذا شغله ديه حبايب قلبي.